ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. من القصر الرئاسي في أفغانستان بنادق تلوح فوق الرؤوس وآيات من القرآن الكريم، فيما كانت الأفواج تهرب مذعورة في الشوارع راجلة أو راكبة. بعد دقائق من دخول طالبان هذا القصر لا ترافقها إلا الجزيرة القطرية لتغطية نصر الحركة ونزع علم أفغانستان لاستبداله براية طالبان، معلنة عن حقبة جديدة مع إقامة ولائم النصر في بيت أحد قادة الجيش. فيما تركزت كاميرات الإعلام الأخرى على شوارع غصت بالباحثين عن طوق نجاة، فالحدث الجلل كان قد وقع بدخول قوة طالبان إلى كابول بعد أن لم يبقى مجال للمقاومة وفرار الجيش الذي دربته أمريكا على مدى عقدين أمام أولى رصاصات طالبان. في ليلة مظلمة حزم فيها آلاف الأفغان حقائبهم وهرعوا إلى المطار للفرار ليتدافعوا على مسألة فرار وحياة أو بقاء وموت، فيما سموه الهروب الكبير تحت أنظار الأمريكان الذين أعطوا الأولوية لإجلاء رجالهم أو من تعامل معهم، بينما استسلم الآخرون الذين ليس لديهم سوى خيار الحياة في ظل نظام طالبان الجديد. النساء كن الأكثر ذعراً، ففؤوس طالبان عادت لتلوح فوق رؤوسهن، حتى السجناء فروا من سجونهم وهاموا على وجوههم في الشوارع. الفوضى تعم كل كابول، فالزحام طال ماكينة الصراف الآلي لسحب النقود، وتكدس آخرون أمام مكتب جوازات السفر ومراكز استخراج تأشيرات دخول الدول الأجنبية، رغم تطمينات من طالبان لا يثق بها الأفغان بأن لا انتقام من أحد، فحتى من وضع يوما صورة دعائية لامرأة هب ليمحوها قبل وصول مسلح الحركة. كذلك كان حال الدول التي أجلت بعثاتها الدبلوماسية دون الالتفات لتعهدات طالبان، باستثناء روسيا التي يبدو أنها على وشك إيجاد موطئ قدم جديد في أفغانستان بعد أن أعلنت بقاء سفارتها مفتوحة لثقتها بضمانات طالبان التي تفتتح اليوم عالما قديما متجددا في أفغانستان بعد 20 عاما على غزو أمريكا لأفغانستان بحجة دحر إرهاب طالبان وبن لادن. تعود الحركة المتطرفة مع شروق فجر جديد يراه الكثيرون قاتما ليواجه الشعب الأفغاني عالما جديدا للغاية وقديما بحيث لم يتح لذاكرة الأفغان وقتا لتنساه بعد سيطرة طالبان على كابول واقتراب أن تدين لهم كل البلاد، في أعقاب فرار الرئيس الأفغاني أشرف غني الذي لم يكتفي بتبرير هروبه لحقن الدماء، بل وجه رسالة لطالبان تشبه المباركة بأن ترك الأمة الأفغانية أمانة بين أيديهم، وهو ما لم يساعد الأفغان على تجاوز حالة الهلع والخوف الشديد من قيام الحركة بإعادة فرض نظامها المتشدد بعد أن ذاقوا ويلاته قبل الإطاحة بها في عام 2001. فمن هم أبرز قادة طالبان الذين يتولون قيادة هذه الحركة وسيحكمون الأفغان بعد أن بقيت أسماؤهم موضع غموض خلال الفترة الماضية؟ القائد الأعلى الملا هيبة. ينحدر الملا هيبة الله أخوندزادة من قندهار قلب منطقة البشتون مهد طالبان، ومنذ عام 2016 يتسلم الملا هيبة الله قيادة حركة طالبان بعد انتقال سريع للسلطة إثر مقتل سلفه أختر محمد منصور بغارة لطائرة أمريكية مسيرة في باكستان، وقد بايعه على الفور أيمن الظواهري زعيم تنظيم القاعدة. إلا أن دور هيبة الله على رأس الحركة يبدو رمزيا أكثر منه عمليا، كون اهتمامه كان قبلا منصبا على المسائل القضائية والدينية أكثر من الحرب والسياسة، حيث يستمد نفوذه الكبير داخل حركة طالبان من دوره الديني وقيادته الجهاز القضائي، ويحظى بين قيادات الحركة بلقب أمير المؤمنين، ما يقوي مركزه فيها.
كما ازدادت أسهمه كثيرا بعد أن نجح بتوحيد طالبان عندما مزقها صراع عنيف على السلطة بعد وفاة الملا منصور. ومن عاداته التحفظ حيال الإعلام، إذ يكتفي ببث رسائل سنوية نادرة في الأعياد الإسلامية. رئيس المكتب الملا عبد الغني. يعد عبد الغني برادر المولود في ولاية أرزغان بقندهار أحد مؤسسي حركة طالبان مع الملا عمر، ورغم أنه قاتل إلى جانب الملا عمر ضد السوفيات وكان جزءاً أساسياً من حكم طالبان قبلاً، إلا أنه كان داعماً لاتفاق تعترف به طالبان بإدارة كابول الجديدة بعد التدخل الأمريكي وسقوط نظام طالبان عام 2001. وتشير المعلومات إلى أن برادر يحتفظ بعلاقات جيدة مع واشنطن التي ضغطت لإطلاق سراحه عام 2018 عقب اعتقاله عام 2010 بمدينة كراتشي الباكستانية عندما كان يشغل منصب القائد العسكري لطالبان، وما أن خرج من سجنه حتى بات رئيساً لمكتبهم السياسي في قطر التي قاد منها مفاوضات مع الأمريكيين أدت لانسحاب القوات الأجنبية من أفغانستان، ثم محادثات السلام مع الحكومة الأفغانية التي لم تسفر عن شيء. الملا الوريث. يتمتع رئيس اللجنة العسكرية الملا يعقوب نجل الملا محمد عمر بنفوذ كبير في طالبان، إذ يعد من واضع التوجهات الاستراتيجية للحرب ضد الحكومة الأفغانية، ويعتبره قادة طالبان عامل توحيد داخل الحركة التي تبجل والده. إلا أن تقارير إعلامية ما زالت تؤكد أن دور الملا الوريث ليس محورياً، كما أن تعيينه رئيساً للجنة العسكرية في 2020 ليس إلا إجراء رمزي. حقاني الرجل الثاني. بدأ سراج الدين حقاني يكتسب نفوذه داخل طالبان باستغلال شهرة والده أحد أهم قادة القتال ضد السوفيات جلال الدين حقاني، لكنه سرعان ما تحول مؤخرا إلى الرجل الثاني في طالبان وزعيم شبكة حقاني التي تحمل اسم عائلته وينسب إليها عدد من أعنف الهجمات في أفغانستان في السنوات الأخيرة، ما حدا بواشنطن تصنيف حركة حقاني كأحد أخطر المنظمات الإرهابية، خاصة مع اتهامات لسراج الدين حقاني باغتيال مسؤولين أفغان واحتجاز مواطنين غربيين رهائن. وأنت برأيك هل ستحكم طالبان أفغانستان بالتشدد ذاته الذي كانت عليه قبل 20 عاماً؟ أم أن أمريكا حقاً سهلت وصول الحركة للسلطة مجدداً بعد أن أخذت عليها تعهدات بالاعتدال؟